زعلانة بس شوي، قرب قرب لي. ليش زعلانة يا صغيرة؟ ليش زعلانة؟ يلا يلا احكي لنا. انا بقلكن، انا بقلكن ليش زعلانة. زعلانة لانه شافت كلب بالشارع قالت له هو هو وما رد عليها وقال لها عو عو، وكمان زعلانة لانه اجت بدها تاكل البسكوتة قام لقيتها مكسورة. معها حق صراحة، عن جد شي بزعل. أنا عمري 40 سنة وهيدي الطفلة عمرها بس 4 سنين، بس ما شاء الله هيدي الطفلة عايشة حياة أحلى من حياتي وعندها أشياء أنا بحلم إنها تكون موجودة عندي. أول شي البنت حاملة أحلى وأغلى وأجدد تليفون بالعالم، ولك التليفون أكبر من إيدها. أنا بحلم يكون عندي تليفون، أنا هلأ عم صور لكم من البراد. تاني شي معها 100 جولار، معها 100 جولار بتليفونها، ولك أنا كل اللي معي إياهم هن 0 جولار. شو بدها بال100 جولار؟ لا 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 لا، معك معها حق، معها حق. بدها تعمل ضفيرة، ايه هيدي شايلتها للصالون حتى تعمل ضفيرة. بعدين شوفوا ما شاء الله اوضتها شو حلوة، عندها اوضة. انا بحلم يكون عندي اوضة، بحلم يكون عندي تخت. انا بنام بعلبة السردين، بنام بعلبة السردين لانه ما عندي تخت.